اروح اقول لابو شويجيد واعرف شلون اكو بالسالفة. شوف بدي صاير بين والله تعبت منها. شلون المشكلة يا رب؟ شوف الرجال هذول جهلا مو جهل. تعطيني السيم صارت ملح. السلام عليكم ابو سويد. عليكم السلام. الله يسعدك. مو علي اكيد العمالة ما تقول لي شنو فيها. وجدتنا العمالة ابو سويد. ولا ابو جاسم. شو اخبار؟ خاف يصير بها مشاكل اليوم. شنو؟ عسى ما شر. راح اتصل لك اياها من الاخير. سويجد هذا ابو حسين وهذا ابو حسين تعرفه جيرانكم. ايش بيه؟ اخوي طلع الحاويه من بابهم. شو مال الحاويه مال زبالة بابكم. طفى علي ابنك الصغير سجاد. قال له عمو ليش تبي الحاويه مال زبالة ببابنا؟ بيت عالم هذا. هذا تقب عليه. انت حاطين جدد وما ادري شنو. قام عليه.